Bonjour les managers, اليوم غادي نشوفوا la deuxième épisode من la série ديال stratégie des firmes multinationales. غنهضروا فيها على la stratégie d'externalisation, sachant que هذه غير la partie الاولى من هاد la stratégie هذه. كاينه une deuxième partie اللي غادي نشوفوها من بعد. Donc نبداو la définition ديال شنو هي l'externalisation. Donc on peut définir l'externalisation de deux manières différentes. هما les façons بجوج, les définitions بجوج راه بحال كاين اختلاف بسيط غادي تشوفوه اشنا هو. La définition الاولى, donc l'externalisation. Donc, elle consiste à confier tout ou partie d'une activité à un prestataire de service ou à un fournisseur. On parle alors également de la sous-traitance. Donc, il suffit. Donc, elle a confié. Donc, الاختلاف الأول هو confier. Donc, هذا هو الفرق اللي كاين. هنا في la définition الأولى كنهضروا il s'agit de confier toute ou une partie de l'activité à un prestataire de service. Donc, يعني كنكلفوا واحد البريستاتير دو سيرفيس بجزء ولا activité كاملة. Donc, la définition الثانية, il consiste à transférer. Donc, la définition الأولى كاينة confier. La définition الثانية عندنا transférer. Donc, elle consiste à transférer à un prestataire ou à un fournisseur toute ou partie d'une activité qu'elle réalise auparavant en interne. Donc, هذا هو الفرق. Donc, عندنا confier وعندنا transférer. شنو هو الفرق بيناتهم؟ La définition الأولى كتكون اكتيفيتي جديده بغينا ندخلوها اول مره لونتربريز ديالنا. كنقولوا هذه نكلفوا بها واحد نعطيوها للبريستاتير دو سيرفيس بلا ما نديروها حنايا اون انترن, نعطيوها للبريستاتير دو سيرفيس. دونك فاش كتكون عندنا كنبغيو ندخلوا اكتيفيتي جديده كنهضروا على كونفي, كان اكسترناليزيو كي ساجي دو كونفي. ملي كتكون عندنا ديجا اون اكتيفيتي هنايا عندنا ديجا كنخدامين بها في لونتربريز وكنبغيو نحيدوها عندنا وكنعطيوها لان بريستاتير دو سيرفيس كنهضروا على ترانسفيري كنصيفطوها ليه. دونك نعطي دي زيكزامبل. لا ديفينيسيون الاولى نعطي ليكزامبل في السيكتور ديال التوريزم. مثلا عندنا ان اوتيل وبغينا مثلا اتيريو بلوس دو كليون. دونك باش ناتيريو بلوس دو كليون اشنو قلنا ان غادي نزيدو واحد لاكتيفيتي جديده غادي ندخلوها عندنا في لوطيل ديالنا. غادي نديرو دي فواياج اورغانيزي باش لي كليون يعودوا يجيو عندنا لوطيل ديالنا. هما بغا يجيو كيجيو باش يسافروا غادي نوفروا لهم دي مويان دو لوازير, دي فواياج اورغانيزي, نقادو دي بروغرام باش يمشيو فيهم هادوك لي كليون. دونك عندنا الاختيار, يا اما حنايا هاد دي فواياج اورغانيزي ولا هاد لي بروغرام هادو حنا نديروهم ونتكلفوا بهم حنا راسنا, سوا نعيطوا للشركه متكلفه بهاد الشيء, جينيرالمون لي زاجونس دو فواياج. دونك حنايا كنقولوا اننا غادي نعطيوها لاجونس دو فواياج, غنكلفوها بهاد لاطاش هادي. دونك هنايا اون فا كونفيي. حيت علاش كنهضروا على il s'agit de confier, حيت هاد لاكتيفيتي ما كانش عندنا حنايا اون انترن, يلاه بغينا ندخلوها جديده ما عمرنا خدمنا بها. دونك غنكلفوها بواحد نترونسفير نكسترناليزيوها ان بريستاتير دو سيرفيس اللي هي سوسيتي ديال اجونس دو فواياج. دونك هذاك الدومين ديالها هي غتعرف لي بروغرام, غتعرف داكشي شنو كاين, غنسنيو معاها كونطرا وغادي تخدم معانا. لا ديفينيسيون الثانيه نعطيو اكزامبل. مثلا في وسط الشركه كاين ديبارتمون ديال الكونتابيليتي. وفي لا كونتابيليتي كنعرفوا كاين واحد لو كونطابل كيتسمى اكسبير كونطابل. دونك مثلا حنا في الشركه ديالنا بغينا نخدموا خدامين حنا ديجا وعندنا ان اكسبير كونطابل. شنو الفرق بين اكسبير كونطابل وكونطابل عادي؟ دونك كونطابل عادي كيخدم ليا وسط العام كامل, كيخدم ليا لي زوبيراسيون ديال العام كامل العاديين, لي فاكتور, لي المهم يخلص ليا لي سالير, دونك لي زاكتيفيتي العاديين. الوغ كو ليكسبير كونطابل حتى هو كيقدر يدير هاد الخدمه العاديه ديال الكونطابل العادي, اون بليس دو سا كيخدم ليا في لا بيريود فيسكال. دونك هذا هو الفرق بين ليكسبير كونطابل والكونطابل العادي. الكونطابل العادي ما يخدمش ليا في لا بيريود فيسكال, ما عندوش لا فورماسيون نيسيسير لا بيريود فيسكال. فاش تبغي الشركه تقاد الامور, المسائل تاع الضرائب, دونك ضروري خاصنا ان اكسبير كونطابل. دونك حنا وسط الشركه عندنا ديجا ان اكسبير كونطابل خدام معنا العام كامل, والسالير تاع اكسبير كونطابل راه تيكون طالع بزاف بارابور كونطابل عادي, ساشون كو انا ليكسبير كونطابل كنحتاجو غير في لا بيريود فيسكال. دونك ولا بيريود فيسكال تكون ما بين من شهر واحد حتى لشهر ثلاثه, ماشي 3 شهور كامله, ولكن غير تريتمون كيكون في هاد لا بيريود هادي. يقدر يخدموا في سيمانه, في 10 ايام, في شهر, يقدر يخدموا في 3 شهور. لو ريست ديال العام ماشي ضروري يكون عندي اكسبير كونطابل. الكونطابل عادي راه ماشي مشكل. دونك في الاول
ما كانوش عندنا لي بيرو ديكسبيرتيز كونطابل، دونك كنا اوني اوبليجي باش اننا نخدموا ان اكسبير كونطابل نعطيوه دي سالير ديال السالير ديالو اللي كيكون عالي، خصني ليه واحد مينيموم واحد 15000 درهم. عاد دوك لي سيرفيس اللي كان اوفري ليه هنا البيرو ديالو كيفاش خصو يكون، الا ما عندوش طوموبيل خصني نوفر ليه طوموبيل، دونك عنده بزاف ديال لي سيرفيس اللي كنوفر ليه. حتى داك اكسبير كونطابل راه كادر سوبيريور، ساشون كو ان الكونطابل العادي نعطيه السوفي كنعطيه واحد لو سالير ديال 4000 درهم ولا 5000 درهم راه كافيه على حد الخدمه ديالو. دونك في الاول ما كانوش عندنا لي بيرو ديكسبيرتيز كونطابل، اوني اوبليجي باش اننا نخدموا ليكسبير كونطابل وكنعطيو دي سالير مونسويل طالعين بزاف، دونك كيتقن لنا ليكسبير كونطابل طالع بزاف. دونك بيسكو كاينين دابا لي بيرو ديكسبيرتيز كونطابل، شنو كندير او ليو باش انني نخلي هذاك ليكسبير كونطابل ويتقن عليا غالي، كنحيد من عندي من وسط الشركه، كنحيد هاد لاكتيفيتي ديالو من اون انترن، كنخرجها من الشركه ديالي ديال ليكسبيرتيز كونطابل، وكنجيب كونطابل عادي كيخدم عندي وسط العام كامل، كنخلصو بسالير ديال 4000 ولا 5000 باغ موا. وشنو كندير في لا بيريود فيسكال، كنهز الدوسي ديال الشركه كنديه للبيرو ديكسبيرتيز كونطابل. دونك بيرو ديكسبيرتيز كونطابل كنخلصو على داك لو سيرفيس، على الخدمه التريتمون ديال الدوسي، ما كنبقاش نخلصو على الخدمه ديال العام كامل، كنخلصو غير على داك لو دوسي. دونك هنايا ترونسفيريت لاكتيفيتي من عندي لواحد الشركه سبيسياليزي اللي هو بيرو ديكسبيرتيز كونطابل. دونك هادي هو الفرق ما بين الديفينيسيون الاولى والديفينيسيون الثانيه، هما راه بحال اون توتال راه بحال سيتادير كوا انني واحد لاكتيفيتي عوض ما نديرها انا وتقام عليا غاليه ونضيع فيها بزاف ديال الوقت وبزاف ديال المسائل، كان كان اكسترناليزيها لواحد لجهه واحده اخرى، لواحد الشركه واحده اخرى سبيسياليزي. دونك هذه هي لا ديفينيسيون ديال ليكسترناليزاسيون. غادي نشوفوا دابا علاش كان اكسترناليزيو. Donc, la nécessité de créer plus de valeur pour les actionnaires incite les entreprises à concentrer leurs ressources financières sur leur, entre parenthèses, cœur de métier et de transférer un plus grand nombre d'activités à des prestataires. C'est-à-dire quoi la raison الاولانيه. Donc كيفاش concentrer leurs ressources financières sur leur cœur de métier. Donc le cœur de métier اللي هي l'activité principale ديال الشركه. دونك فاش كتكون عندنا واحد الشركه كيكون عندنا بزاف ديال لي ديبارتمون وبزاف ديال لي فونكسيون ولا بزاف ديال لي زاكتيفيتي اللي كنديرو، ولكن هاد لي زاكتيفيتي كاملين ماشي كلهم برينسيبال، كاينه اكتيفيتي وحده اللي برينسيبال، الاخرين غير دي زاكتيفيتي انكس ضروريين ولكن ماشي هما الاساسيين علاش كرينا الشركه. مثلا اذا عندي شركه كنصاوب مثلا واحد لو برودوي، دونك هذاك لو برودوي هو لاكتيفيتي برينسيبال، اما داكشي اللي اخر باش ندير لا ليفريزون ولا باش ندير مثلا لا بوبليسيتي وهذاك الشيء ماشي اكتيفيتي برينسيبال. دونك هادي غير اكتيفيتي انكس وي ضروريين ولكن ماشي هما الاساسيين. دونك خصنا كيقول لك خصنا نكونسونطريو لي ريسورس فينانسيير سور لو كور دو ميتي باش ان علاش c'est-à-dire quoi déjà. Donc surtout في الديبارتمون ديال الريشيرش و ديفلوبمون خصني لي واحد البيدجي باش انني ندير دي ريشيرش باش نطور هذاك لو برودوي ديالي. علاش؟ باش حيت انا اون جينيرال كنقلب على جوج الحوايج، كنقلب على نطلع لا كاليتي ديال البرودوي ديالي، لا كاليتي ديالي افيك لو مينيموم دو كو. فاش نوفري لو برودوي ديالي للكلينت تكون لا كاليتي طالعه بارابور لي كونكورون ويكون لو بري اللي هو اكسبتابل ولا يكون قل من لي كونكورون. دونك هادشي علاش كنقلب، وباش ندير نحقق هادو بجوج خصني ندير بزاف ديال الابحاث وندير بزاف ديال لي ريشيرش. باش ندير دي ريشيرش خصني نافيكتي واحد البيدجي للديبارتمون ديال الريشيرش و ديفلوبمون باش ندير دي زيكسبيريونس، ندير دي ريشيرش، ندير بزاف ديال الحوايج اللي بيمكنوني انني نوصل دي ريزولتا بيرتينون. دونك وكل ما consacré plus un budget supérieur غيكونوا des résultats pertinents. ماشي غادي يكونوا مي لا عطيت ان بودجي اللي هو قليل راه غادي يكونوا دي ريزولتا اللي هما مهم على قد الحال. هادشي اشنو كاين دونك et de transférer un plus grand nombre d'activités à des prestataires. دونك انا اشنو كندير الا بغيت مثلا ندير لاكتيفيتي ديالي، الا بغيت نخلي كاع لي زاكتيفيتي عندي اون انترن خصني نديفلوبيهم كاملين. دونك خصني نخسر عليهم بزاف ديال الفلوس. دونك البودجي اللي غنكونساكري انا لاكتيفيتي برينسيبال غنولي نقسمو على لي زوتر زاكتيفيتي حتى هما لي زاكتيفيتي انكس حتى هما. دونك غنهبط من لا كاليتي ديال لي ريزولتا اللي غادي يخرجوا ليا. دونك الوغ كو انا بامكاني انني اكسترناليزي هاد لي زاكتيفيتي ايور في اتساع، ونشري غير لو سيرفيس، ما نبقاش نضرب فيه تما، غنشري لو سيرفيس واجد.
Donc, هذه la raison الأولى. La raison الثانية, l'émergence de prestataires spécialisés pousse les entreprises à se demander si certaines activités doivent vraiment conserver en interne. هي القضية اللي قلنا ديال قبيله ديال لي بيرو d'expertise comptable. Donc, l'émergence des prestataires spécialisés. Donc, فاش كيبانوا عندنا شركات سبيسياليزي في دي دومين انا محتاجهم، كنولي كنسول راسي واش هذاك الدومين ولا هذيك لاكتيفيتي انا فريمون محتاج نخليها عندي اون انترن ولا نعطيها لو بريستاتير. جينيرالمون كنخليو ديما لاكتيفيتي برينسيبال، ما كان اكسترناليزيوهاش اون غارد لاكتيفيتي برينسيبال. دوك لي زاكتيفيتي انيكس كان اكسترناليزيوهم، كنقصوا عندنا بزاف ديال الصطاع باش نبقاو مكونسونطرين غير على لاكتيفيتي برينسيبال. دونك الا بقينا شادين بزاف ديال لي زاكتيفيتي ولا اللي كنسميوهم في الماركتينغ لو داس دومين داكتيفيتي استراتيجيك. دونك حيت كيكون عندي بزاف ديال لي دومين داكتيفيتي استراتيجيك انا كنتخربق، كنولي كنبعد على اللي قلنا لو كور دو ميتي، كنبعد على لاكتيفيتي برينسيبال. علاش؟ كنتشطن عليها، ما كنبقاش مكونسونطري معاها 100%. دونك كنولي مكونسونطري مع بزاف ديال لي زاكتيفيتي، كنضيع بزاف. دونك كنخسر على الفلوس، البودجي اللي كونساكري لاكتيفيتي برينسيبال كيولي مقسم على لي زاكتيفيتي انيكس حتى هما. لي زيفور ولا لينيرجي ولا الوقت حتى هو اولي باش انني نكونساكري شهر لاكتيفيتي برينسيبال كيولي داك الشهر كونساكري لي زاكتيفيتي كاملين. دونك ما كيكونوش عندي دي ريزولتا اللي هما مزيانين. بيسكو عندي شركات سبيسياليزي في هذوك لي زاكتيفيتي كان اكسترناليزي ليهم، كنحيد عليا صداع الراس، كنشري انا لو سيرفيس موجود. علاش؟ حيت هما اون انترن ديالهم مثلا شركه مختصه بواحد لو سيرفيس اللي هو اكس. دونك انا هذاك كنحيد من عندي هذاك لو سيرفيس اكس، كنحيد من عندي من لانترن ديال الشركه ديالي، يعني كنحيد الصداع ديالو كامل، يعني ما كنبقاش نخسر عليه الفلوس في الريشيرش ديفلوبمون، ما كنضيعش فيه الوقت، ما كنضيعش فيه الانرجي، ما كنضيع فيه والو. دونك شكون كيضيع فيه هادشي؟ الشركه اللي مختصه به. هذاك لو بريستاتير اللي كيصاوبو هو اللي مكلف انه يدير الريشيرش والديفلوبمون، هو اللي مكلف انه يطلع لا كاليتي ديالو ويهبط لو كو. علاش؟ حيت الا ما دارش هو هادشي ما غنسليش مع كونطرا، غنمشي للكونكورون. هو عنده دي كونكورون خدامين في نفس لو ميتي، كيديروا نفس الخدمه، يعني حتى هما كيديفلوبيو هذاك لاكتيفيتي اكس. دونك كاينين بزاف ديال الشركات كيديروا هذيك لاكتيفيتي اكس، انا غادي نختار لو ميور اللي مناسب ليا، وهما بيناتهم كل واحد فيهم كيتولي هذيك هي لاكتيفيتي برينسيبال ديالو، يعني كيدير لي ريشيرش و ديفلوبمون. يعني ديك الخدمه اللي غادي ندير انا في هذيك لا بارتي اكس ولا هذاك لاكتيفيتي اكس راه كيديروها شركات اخرين، هذيك هي الخدمه ديالهم. وانا هذيك لا بارتي اكس راه غير اكتيفيتي انكس ماشي ضروريه. دونك غير كيما كنقولوا حنايا ملحه فوق طعام، محتاجها ولكن ماشي هي الاساس. دونك كاينين شركات مكلفين بها، هما الاساس ديالهم، هي لاكتيفيتي فوندامونتال ديالهم. دونك كيديروا لا ريشيرش ديفلوبمون، كيديروا بزاف ديال الحوايج، كيطلعوا لا كاليتي ديالها وكيهبطوا البري، كيهبطوا لو كو. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديالي. انا كنكلفهم، كنمشي عندهم، كنكلفهم بهذه القضيه هذه، كنسني معاهم كونطرا كيعطيوني هذاك لو سيرفيس. ليكزومبل اللي كيتعطى بزاف في ليكسترناليزاسيون كيتعطى على لو سيكتور ايرونوتيك، ولكن لو سيكتور ايرونوتيك ما معروفينش الشركات اللي كيخدموا فيه بزاف. دونك الناس ما غيميتريزيوش مزيان هاد القضيه هادي. حنا نقدر نعطيو ان اكزومبل ديال واحد لو دومين اللي معروف بزاف اللي هو سيكتور اوتوموبيل. هادشي كلشي سيكتور اوتوموبيل كلشي كيعرفو. دونك مثلا ناخذ واحد الشركه ديال الطوموبيلات اللي هي مثلا لا مارك ديال بي ام عندها لي كونكورون ديريكت ديالها كاينين جوج. كاين مرسيدس هي الاولى، عاد الاودي. دونك هادو بثلاثه كيدابزوا باش انهم يطلعوا لا كاليتي، يعطيو اون فواتور دو كاليتي، حيت هما في نفس لا غام، بثلاثه في نفس لا غام يعطيو اون فواتور دو كاليتي دو تري هوت كاليتي بارابور لي كونكورون افيك ان بري اللي هو اكسبتابل ولا هو قل من الاخرين. دونك لا مارك بي ام، حنا نكونسونطراو على لا مارك بي ام. اشنو غادي دير؟ خصها تطلع لا كاليتي ديالها في الطوموبيل كامله، تعطي طوموبيل كامله دو كاليتي افيك ان بري اللي هو ريزونابل. وباش تعطي اون فواتور دو كاليتي، لا فواتور كتكون من بزاف ديال لي كومبوزونت، خصها كاع لي كومبوزونت يكونوا دو كاليتي. الا خسرات غير كومبوزونت وحده راه غادي تضرب ليها ليماج دو مارك. ندوزو دابا نشوفوا لي فورم ديال ليكسترناليزاسيون. عندنا بزاف ديال لي فورم. دونك غادي نشوفوا لا سو-تريتونس، لا فرانشيز، لا كونسيسيون، لي فيليال كومون، لو غروبمون دانتيري ايكونوميك. دونك ما غنشوفوهمش دابا باش ما نطولوش هاد لا فيديو بزاف، غادي نخليهم حتى لا فيديو بروشين اللي غتكون لا دوزيام بارتي ديال ليكسترناليزاسيون اللي غنتريتيو فيها اون ديتاي هاد لي فورم هادو. دونك jusqu'à maintenant j'espère bien que تكونوا فهمتوا مزيان l'externalisation. الا عندكم شي سؤال ولا اللي مازال ما فهمش ولا اللي باقي ما فهمش شي حاجه في l'externalisation، حطوا لي لي كيسيون ديالكم في دي كومونتير وغادي نجاوب عليهم في دي كومونتير، غادي نجاوب على لي كومونتير. دونك نتلاقاو في لا فيديو بروشين ان شاء الله.